حابة أوريكم الفيلا تبع بلغاري لأنه ما شاء الله ساحرة. البارح بالليل ما صورت لكم إياها لأنه ما كانت كثير واضحة. قلت اليوم بالنهار أعطيكم فكرة عنها. هنا طال الطعام لكذا شخص، البنات برا يفطرون، والمسبح مباشرة على البحر. وهنا طبعا في جلسة، وهنا الجلسة الثانية. وباي ذا واي الفيلا تضيع ما شاء الله. نسيت طبعا هناك في مطبخ، هذا أهم شيء. هذا هنا المطبخ اللطيف الظريف، كثير كيوت. وغير طبعا هذه الجلسة، نعرف ما شاء الله كم شخص تشيل. في إذا أحد هنا عنده كذا جلسة سريعة، وفي هنا جلسة ثانية كثير حبيتها. وهنا في مكتب. لسه ما شفت شيء. طبعا هنا المدخل، هنا الباركينج تبع السيارات. اوكي، 3 غرف نوم يعني ل6 أشخاص. هذه الغرفة الأولى أخذتها جلونة، هذا الفيو تبعها. وهناك في جيم، كثير حبيت فكرة الجيم الموجودة، بالإضافة إلى غرفة مساج. أوكي، طبعا طلبنا مساج بس بعدين. وهنا الجيم تابع للفيلا. هنا غرفة النوم الرئيسية اللي أخذتها البارح. الفيو ولا أحلى إن الواحد يصحى على هالفيو. وهنا غرفة الملابس، وتقومون الحمام. أوكي، والغرفة الثالثة اللي أخذوها صاحبات بنتي هذه. لسه في أحد نايم. أوكي، انسحاب انسحاب. بفوتك الأكل، بفوتك الأكل. فعلا عامل بنصيحتنا طريق شو اسمه أقرب طريق قلب الرجل. راحت عليك. نعيدة. تابع السناب وشوف الأكل اللي بفوتك. بسوي لك بلوك اليوم على فكرة. ما في، برسلك على الواتس، برسلك على الدايركت.
بطلع لك بكل مكان، بترجع البيت بتلاقيني انتظرك في البيت. عليكم. يعافي قلبك حبيبي. See you. وصل الأكل، وصل والجوع كافر. يمي يمي كاليماري. بسم الله.